Bonjour les élèves. Aujourd'hui, on va voir épreuve de français, session 2, épreuve 1, niveau 4e année primaire. سنرى يا أصدقائي في إطار استعدادات لامتحانات الدورة الثانية سنرى امتحان الفرنسية بارتي أورتوغراف للمرحلة الثالثة ما يسمى بالامتحان الأول الدورة الثانية للمستوى الرابع ابتدائي. لنبدأ partie orthographe. On va commencer. نبدأ les questions. 1. Recopie les mots, puis entoure là où les lettres qui font le son S. Une histoire, une course, sable, casserole, salle, tissu, tasse, sac. اوكي طالبين منا بالنسبة لهذا السؤال. اوكي غنحاول ندور على الكلمات اللي كنطق فيهم، يعني كنسمع فيها الحرف اس. اوكي يعني ممكن الحرف اس يكون بوحدو ولا دوز اس، يعني اما نأطر اس ولا دوز اس على حسب الكلمه. اون استوار، استوار كتسمع اس كنطق اس. هنا غندور على alors هنا ندور على لي لتر كي فون لو سون اس. استوار اس، استوار. اوكي نمشي لكورس، س كورس كنطق اس غندور على اس. سابل اس، سابل كنطق اس غندور على اس. كاسرول، كاسرول هنايا كاين خاصنا دوز اس كيعطيونا سو برونونس اس، يعني هنا غندور على دوز اس. سال، سال كنطق اس غندور على اس. تيسو خاصنا دوز اس باش كنطق اس، يعني غندور على جوج اس، دو اس. تاس نفس الشيء، تاس دوز اس يعني جو اس اس باش كنطق تاس كنطق اس غندور على دوز اس. ساك، ساك كنطق اس يعني اس، ساك غندور على اس. تري بيان. نمشي للسؤال الثاني. اوكي dans chaque liste trouve et barre l'intrus, une chemise, une histoire, un sac, une prison, le raisin, le soleil, triste, une course. تري بيان. هناش طالبين مني؟ هنايا قال لك عاد تشوف هاد اللائحه لا ليست وعاد تلقى الكلمه. اوكي لانتري، الكلمه لانتري الدخيله ونشطب عليها. غنبداو بلا ليست الاولى. اون شوميز، اون استوار، ان ساك، اون بريزون. كما كتشوفوا لاحظنا مزيان هنا ما كاينش في النطق، ما كاين هنايا كما كتشوفوا عندنا اون شوميز وعندنا اون استوار وعندنا اون بريزون، وهذه عندنا ان ساك. هاد اون بريزون اون استوار اون شوميز كلهم ديمو كلمات فيمينا مؤنثه. ساك بحدها لكلمه مذكر. اوكي يعني هي الكلمه الدخيله وغنشطب عليها ان ساك، يعني هادو اون شوميز اون استوار اون بريزون كلمات كله مؤنثه فيمينا. اوكي وبالنسبه للساك بوحدو ماسكولين غنشطب عليها. تري بيان. نمشي لا ليست الثانيه. لو ريزان، لو سوليل، تريس، اون كورس. لاحظنا مزيان غنشوفوا ان لو ريزان و لو سوليل و اون كورس كلهم دي مو كلمات، يعني جروب نومينال. مي كاينه واحد الكلمه تريس، هذه ماشي، هذه ادجكتيف كاليفيكاتيف، يعني كيف هو حزين، يعني ادجكتيف يعني كيوصفنا واحد الحاله، يعني سي ادجكتيف. هذا هو هذه الكلمه الدخيله تريس غنشطب عليها. اوكي كما قلنا لو ريزان، لو سوليل، ان كورس كلهم دي مو جروب نومينال كلمات، مي تريس بحدها لي ادجكتيف، الوغ غنشطب عليها. تري بيان. نمشيو للسؤال 3. كلاس لي مو دون لو تابلو. طالبين منا رتب هاد الكلمات في هاد الطابلو. des noisettes, le soleil, invisible, une moustache, une cuisine, un pansement, désirer, une chose. اوكي هنايا كنشوف لا لتر، جو فوا لا لتر اس، مي كنسمع جونطون كنسمع اس، وكاين اوكي يعني كتكتب اس ولكن كتنطق زد. اوكي يعني كاين كلمات يعني كتكتبوا باس وكيتنطقوا اس، وكاين كلمات كيتكتبوا اس ولكن كيتنطقوا زد. حنا غنحاولوا نصنفوا هاد الكلمات في هاد الطابلو. نعطيكم حالات. بالنسبه اس فويا كتنطق زد، امتى كتنطق زد؟ ما كتكون ما بين لي فويال، يعني كتجي اس ما بين لي فويال، مثلا ما بين ا و او ولا ا و او اكسترا، هادو هما لي فويال. و اس كنطق اس، يعني دائما اس ما كتكون دوز اس، يعني اس فيها جوج اسات، دوز اس كنطق ديما اس. نبداو باش نفهموا اكثر. دي نوازيت، نوازيت كما كتشوفوا اس جات ما بين دو فويال، جات ما بين اي و او وكنطق زد. اوكي نوازيت يعني غنكتبها هنا في هاد الخانه جونطون زد، يعني غنكتب هنايا دي نوا زيت. تري بيان.
نمشي للكلمه الثانيه لو سوليي اس لو سوليي كنطق اس اوكي هنا غنجي نكتب جونطون اس جونطون كنسمع اس لو سوليي تري بيان انفيزيبل انفيزيبل كتكتب اس وكتنطق زد انفيزيبل كما كتشوفوا اس جات ما بين اي و اي يعني دو فويال يعني كتنطق زد انفيزيبل تري بيان نمشيو ان موستاش اون موستاش كنطق اس يعني غنكتبها هنايا اون موستاش اس موستاش والموستاش اوكي نمشيو ان كويزين كتكتب اس وكتنطق زد كيما كتشوفوا اس جات ما بين اي و اي دو فويال يعني غنكتبوها في جونطون زد اون كويزين تري بيان نمشيو ان بونسمون اس بونسي اس ان بونسمون يعني كتنطق اس غنكتبها هنايا في اس ان بونسمون ان بونسمون كنطق اس غنمشيو ديزيري كما كتشوفوا اس جات ما بين دو فويال اي و اي وكتنطق زد يعني غنكتبها هنايا ديزيري يعني كتنطق زد ديزيري تري بيان اون شوز اون شوز كيما كتسمعوا كتكتب اس وكتنطق زد يعني جات اس ما بين او دو فويال يعني غنكتبها هنايا اون شوز غنكتبها في جونطون زد اون شوز الوغ كتبنا في جونطو اس كنطقها كنكتبها اس وكنسمع اس لو سوليي اون موستاش ان بونسمون جونطون زد يعني كنكتبها اس وكنطقها زد دي نوازيت اوكي et ça la fin invisible une cuisine désirée et une chose très bien نمشيو للسؤال الموالي 4 souligne l'adjectif qualificatif qui convient بعد نشرحوا شنو هو adjectif qualificatif adjectif qualificatif هو كيعطينا انفورماسيون على واحد الحاجه واحد الاسم اوكي هاد المعلومات كيفاش كيعطينا معلومات على اللون ديالو على لا طاي ديالو على الشكل ديالو ديال الحجم ديالو مثلا ممكن نقول تفاحه حمراء كيفاش هي التفاحه كيفاش المعلومه اللي كيعطينا على التفاحه ان حمراء هي adjectif qualificatif مثلا grande اوكي ولا جميله ولا كبيره ولا صغيره هادو سو سون دي adjectifs qualificatifs يعني adjectif qualificatif كيكونوا مع المكلمه يعني كيكونوا مع جروب نومينال دي نون كلمات جروب نومينال وهذاك الادجكتيف كاليفيكاتيف كيعطيني معلومه على هذيك الكلمه كيف هي اللون ديالها ولا لا طاي ديالها ولا الحجم ديالها اكسيتيرا وحاجه اخرى بالنسبه للادجكتيف كاليفيكاتيف اوكي يعني مثلا كي ياخذ لو نومبر اي لو جون ديال هذاك الجروب نومينال ديال هذاك النون يعني مثلا كان هذاك النون مفرد مذكر غتكون حتى لادجكتيف كاليفيكاتيف مفرد مذكر كان جمع مؤنث كذلك لادجكتيف كاليفيكاتيف كيكون جمع مؤنث يعني كياخذ يعني كيتبعوا في لو جون اي لو نومبر هادو المعلومات اللي خاصكم تعرفوا على ادجكتيف كاليفيكاتيف هو كيعطي معلومه على شي حاجه كيف هي هذيك الكلمه كيف هي ديك الحاجه مثلا فواتور حمراء فواتور كبيره اكسيتيرا يعني كيعطي كيفاش اللون ديالها ولا الشكل ديالها يعني كيف هي هذيك الحاجه اوكي وكيتبع هذاك لو نون في الجونر ديالو النومبر ديالو سافو دير كان مفرد اخر كيكون مفرد كان مذكر كيكون مذكر كان مؤنث يعني لادجكتيف كيكون كذلك مؤنث نجاوبوا على السؤال باش نفهموا اكثر سولي لادجكتيف كاليفيكاتيف كي كونفيان لا بلانت عطينا جوج اختيارات غرامبون اي غرامبونت ان فيتمون عطينا جوج سيك و سيش وعطينا دي شوفو بران او بران افيك اس وعطينا سي ديسير سكري اوكي كما قلت لكم هنايا لادجكتيف كاليفيكاتيف كيتبع هذاك لو جروب نومينال يعني لو نون في الاسم في جميع الصفات ديالو يعني كان المذكر ولا كان مؤنث حتى لادجكتيف كيكون مذكر ولا مؤنث يعني هنا غنشوفوا لا بلانت غرامبون لا غرامبونت هنا كما كتشوفوا لا بلانت فيمينا يعني فيمينا سانغولير يعني مؤنث مفرد يعني واش ناخذ الكلمه الاولى ولا الثانيه بيان سور غناخذ الكلمه الثانيه غرامبونت مؤنثه مفرده ولا بلانت مؤنثه يعني مفرده يعني الجواب صحيح يعني لا بلانت غرامبونت حيت قلنا كيتبعوا في اي حاجه نمشيو الثانيه ان فيتمون سيك و سيش ان فيتمون مذكر مفرد يعني سانغولير ماسكولين غناخذ سيك و سيش هذه مؤنثه يعني غناخذ سيك ان فيتمون سيك تري بيان نمشيو دي شوفو بران ولا بران دي شوفو جمع يعني غناخذ اس في الاخر يعني اللي كتدل على الجمع يعني غناخذ دي شوفو بران
سي ديسير سكري ولا سكري؟ سي ديسير كيما كتشوفوا اس في الاخر يعني بلوريال جمع، يعني غناخذ اللي فيها الجمع ماشي يعني الثانيه سكري ماشي جمع، سكري الاولى اللي جمع هي اللي غنسطر عليها. الوغ ادجكتيف كاليفيكاتيف كيتبع لو جروب نومينال في اي حاجه، في التذكير والتانيث والجمع اكسيتيرا. الوغ هنا بالنسبه هنا لا ديكتي يعني على حسب اونسينيون، يعني تو ديكت يعني شنو لا ديكتي يعني الاملاء، يعني شنو ملا عليك الاستاذ. نتمنى نكون فتكم بهذا الامتحان، وشكرا والى اللقاء.